Bonjour. Salut. Salut. Ça va? Ça va et toi? Ouais. La 84-64, s'il te plaît. Merci. Merci. يا خويا validé واتكل على الله. السلام عليكم الحبايب، صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم. عندنا بزاف ما خرجناش وما درناش فيديو هكا برا et tout. اليوم راح نديكم كما قلت لكم البارح في انستغرام، صافي اللي ماهوش يتبع فيها في انستغرام، هاي انستغرام تاعي روحوا تبعوني، راني ندير des stories ونقول ديما واش راح ندير الغدوه. اليوم راح نعطي لكم déjà انا درت deux vidéos déjà على توصيل الطلبات، اليوم راح نعاودوا فيديو بالتفصيل. اليوم راني ب l'application تاع Uber Eats تاع Deliveroo plutôt. اليوم راح نعطي لكم كيفاش نخدموا، كيفاش نديو les commandes، كيفاش نوصلوهم، قداش نربحوا في النهار et tout. ومع الاخر تاع la vidéo راح نقول لكم كيفاش تتحصلوا على compte كيما هكا. مالا عندكم intérêt تقعدوا حتى الاخر باش تعرفوا كيفاش تحصلوا على compte Deliveroo ولا compte Uber. ريحوا معايا وغير كي تصوني برك ندوكم. تشاو حبايب. كيما راكم تشوفوا هاي تصوني، هاو نهزوها من هنا من هذا صوب برنش او غير هنايا لتحت برك، هزوها منا ونطلعوها منا. كاينه واحد 2 kilomètres et demi 5 اورو 22. واني déjà خدمت واحدة الاولى قبيلة بصح ما لا غير كي نط برك. هذه ال deuxième هاي ليكم كما راكم تشوفوا، تاكسبتيها. هاي كي تاكسبتيها انا الحانوت راني نعرفو، انت كيما تعود ما تعرفش الحانوت ترص على هذا هذا ال flèche هادي تخرج لك GPS باش تديك للحانوت. حبايب انا وصلنا للحانوت. هنايا واش دير درك؟ دير هنا تطلب هذه récupérer la commande او ال numéro تاع la commande 56 65. دوك نروح نجيبها. Bonjour. Ça va chef? À 56 65 s'il te plaît. Ouais. Merci chef. Allez, السلام عليكم. ها الحبايب كيما راكم تشوفوا. دركا واش نديرو؟ نجيو هنا نديرو valider، نديرو هاي نكوشيو هادي ونفاليديوها. كي تفاليديها هاي الطريق وين تخرج لك. Alors حنا واش نديرو؟ هاي كيما قلت لكم فيها 2 كيلومتر 5. تاك تاك تاك، نديرو GPS. هيا مشي مشي. Hop allez. هاي كيما كنتو تشوفوا فيها 2 كيلومتر 5. ريحوا معايا كي نوصل عند ال client نخرجوا لكم. حبايب انا وصلنا l'adresse، نديرو هنا livrer، نجيو هنا نحلو. هاو كاين الكود 1952 ا. Hop ومن بعد قال لك escalier de gauche troisième étage، نطلعو هنا troisième étage. درك تشوفوا هنا الباطيمات، كل bâtiment وكيفاش مبنية. Troisième étage قال لك la porte على gauche، porte على gauche هادي. نصونيو على الناس يكونوا راقدين ولا. Oui, allô? Oui, bonjour monsieur, c'est Deliveroo. Je suis troisième étage, mais je sais pas quelle porte gauche. Ah, déjà? Ok, j'arrive. Ok, merci. Bonjour. Bon appétit monsieur. C'est des placards en fait. Là. Non, c'est là, j'ai hésité entre ça et ça, je voulais pas taper. Pas de problème. Bon appétit monsieur, merci. Bonne journée, merci. Bonjour monsieur. ها يا خوتي كيما شفتو c'est ساهله ماشي صعيبة. من بعد تجي لهنا غير دير هكا برك hop ودير valider la commande ودير le pouce خضر. تحب دير le pouce احمر دير le pouce احمر. وراكم تشوفوا كيما هنا درك، كيما هنا راكم تشوفوا فيهم هذوما شوية موف بالقاوي، mauve foncé. صافي هنا الخدمة شوية زايدة على باري، راكم تشوفوا هنايا صافي الخدمة راهي شوية مليحة. On verra. ها شفتوا كيفاش هاي زاد تصنت وحده، مازلنا même pas ما خرجناش. هاي هذه ب4:23، وهذه مش بعيدة بزاف، هذه فيها واحد 1 كيلومتر برك. هيا روح نفاليديوها ونروحو للحانوت. ريحوا معايا. وصلنا لل ristorante. دركا واش نديرو؟ كالعادة نحلو باش نشوفو الرقم تاع la commande 3093. Bonjour. J'ai la 30 93, s'il vous plaît. 5 minutes. Ok, y a pas de souci. هادو ما قال لك استنى 5 دقائق، نستناو 5 دقائق ونرجعوا لكم. هذا في ال période هذه تاع الصيف الخدمة تنقص parce que الناس يروحوا vacances ومنا، mais معليش، انا المهم نسيي نعطي لكم كل شيء، وقعدوا معي حتى الاخر باش نقول لكم كيفاه من بعد الاخر كيفاه تقدر تتحصل على ال compte هذا تاع Deliveroo ولا تاع Uber. ريحوا معايا واليوم تتمتعوا معنا في الفيديو هذا. تشاو حبايب. هاي جابت لي la commande كالعاده. hop، فاليديوها. هاي بعيدة ب 2 كيلومتر. Je suis désolé, il y avait un bug dans l'application et j'ai parti comme ça. C'est la deuxième page, c'est vraiment pas cool pour vous. Je sais pas, je vais les appeler. J'ai fait 2 km de plus, je sais pas pourquoi. Le dernier livreur qui est venu, pareil, il l'a emmené rue de Rosny. Exactement, rue de Rosny pour le collège. Je regarde la rue. Putain. Pourtant l'adresse est bonne et tout, je sais pas. Ouais, c'est pas de votre faute, c'est de l'application, c'est l'application. Ah ouais, je vais les contacter pour qu'ils vont régler ça. Merci beaucoup, bon appétit, bonne journée. حبايب الزينين، واش راكم؟ راهي ساعتين ونص، ساعتين ونص، راهي مازالت كاينه الخدمه، مازالت شوية l'application تصوني et tout، mais انا عييت عييت، ووقت la pause درك انا نضرب فيها pause حتى ل 6 تاع العشيه. او طاح لي التليفون. دوك نوري لكم قداش خدمنا من 10:30 للساعتين ونص. من 10:30 للساعتين ونص، نجيو هنا نديرو revenu. hop، درت ثمانية تاع les courses، 46 اورو. هذه غير la partie تاع الصباح، هذه غير la partie تاع الصباح. وانتم زعما كاين واحد ما يحبش يحبس، صافي تحب تخدم toute la journée، انت ما تعياش et tout، تخدم تخدم، تدخل خير ربي. En plus اليوم مليحة شويه، هي قاعدة تصوني et tout، اليوم راهي مليحه. L'essentiel انا درك نطلع نروح نتغدى نروبوزي ونتلاقاو على 6 العشيه. تشاو. La 1942, s'il te plaît. Un petit verre d'eau. Ça va, chef? Bien? On se protège avec ça. Il y a beaucoup qui rentrent dedans et après ils te disent: c'est ta faute. Ça, c'est pour protéger. T'as raison, hein. Ben, je me protège, à chaque fois ils me rentrent dedans et après c'est moi le fautif. T'as entièrement raison. Merci beaucoup. Bon courage. Merci. Ah, j'ai été. Bonjour. Pas besoin d'ouvrir, je pense qu'il passe par là. Super. Bon appétit, bonne journée. Au revoir. السلام عليكم حبايب. انا مع سي عبد الله. عاودي ابو عبد الله، ماشي عبد الله. سي ابو عبد الله من بلدية الظاهرة ولاية شلف. ابو عبد الله من بلدية الظاهرة ولاية شلف. Voilà، رانا خويا. نادي sans papiers، الحمد لله، حاجة مش خصنا. الحمد لله. الحمد لله، خصنا غير صلاة. بصح قول لهم برك، قول لهم برك. واش لازم الناس اللي حابة تجي جديده، واش لازم يفيتيو، واش لازم يديروا، واش لازم ما يديروش؟ اه بدي هذيك شويه، هي كل واحد والشخصية تاعو. يسمعوها من عندك، بصح انت تجي انت شو كي تلحق كنصيحة. شو كي تلحق لازم الاول، الحاجة الاولى هي الصعيبه كاع هي السكنه. دبرك وين تسكن، كي تدبر لا بغى دبر غير شهر، 15 يوم، 20 يوم، المهم دبر وشري vélo، سرق vélo ودبر compte Uber وخدم على روحك، وما تخدم حتى عند عربي وحتى واحد ما يخدمك. والخدمة هنا ماهيش سهلة باش تجيبها، خدمة سهلة Uber Deliveroo، هذه اللي نقول لك عليها، وتخدم وحاجه ما تخصكش وتعيش la belle vie وتدور وتاكل وتشرب كيما حنا هكا. الحمد لله. كيما والله حنا شوف. خونا رفيق، ثلاث حاجات ما يخصنا. اقسم بالله تلقيته على الزهر، قلت له ها واش تقول لهم، واش قال لكم؟ الحاجة الاولى، الحاجة الاولى الدار، خي ديما نقول لكم الدار. الدار، دبر غير 10 ايام، 15 يوم، غير حق ما تشري vélo وتبدا تخدم سيمانه، سيمانتين، 300 اورو في سيمانه، 400 اورو، طب c'est bon. من بعد كيكونوا دراهمك هنايا في الغربه، كيكون عندك دراهم. تكري، تاكل، تشرب، دير واش تحب. كي ما يكونش عندك دراهم والو ميت. لازم ذراعك خدمه، لازم تبيضل البيضال. هاكم تسمعوا. وما تروحش عند العربي تقول له خدمني، تدخل عنده القهوة ولا تقول له نصلح لك، ولا تروح عنده ال restaurant تقول له نغسل لك الماعين. بصح حاجه، بصح نقول لهم حاجه، ما تنساش باللي هذه الخدمة هذه الواحد كي يجي بلا métier. ماذا بكم انتوما قبل ما تجي يا حبيبي تعلم métier. انا ما نعرفش ال métier، انا ما نعرفش ال métier. انا ingénieur d'État en statistique، مهندس دولة في الاحصاء، 5 سنين في الجامعة في الجزائر، وجيت في لوكا وراني حاكمها الحمد لله يا ربي. تسمعوا ناس les diplômes اللي تقول لي انت راني قاري والاخر قاري. راني قاري 5 سنين في الجامعه، بالك الناس اللي يشوفوا بالك يعرفوني كاع، ابو عبد الله شلفي كاع يعرفوني. المهم 5 سنين في الجامعة وجيت الحمد لله. وثلاث لو كان يعطوني مليار ما نرجع، كي نصنع كارطه ما نهبط ونجي نشوفوا ميمتي. بصح كيفاش باش نرجع للبلاد jamais. هاكا تسمعوا الحبايب. حاجة والله ما تخصك، تكون راجل فاني وتعيش راجل، واختك مسرقه وذوك الدخلات والخرجات هذاك غير تعيي راسك باطل، تسيب روحك غير تدور في خدمه، ذراع ذراع حلال. اخدم شريكي. هذه برك، هذا برك message للناس هذوك اللي قريتوا في الجامعة والله غير ما لقيتوش خدمة وحابين تحرقوا. حبيبي. ارواح ندخلوا نقراو في الجامعه، كاين les associations يعاونونا وندخلوا نقراو في الجامعه. نستنى ان شاء الله بربي سبتمبر ندخل نقرا وعادي يعطوك titre séjour تاع عام و normal تولي عادي كي مواطن فرنسي، تولي حاجة ولا ما خاصتك. صح فيها شوية تعب باش تدي. فيها شوية تعب لهنا، فيها شوية تعب هنايا، بصح عشت هي حقل تفوت باطل médical الدنيا كلشي مسدد. الحمد لله. كل حاجة في بلاصتها. شاي الا جيبوا باسبوراتكم معاكم، ريقلوا باسبوراتكم، جيبوا باسبوراتكم معاكم، جيبوا les permis تاعكم معاكم، ريقلوا صوالحكم bien. ماشي كي تطلع هنا تقول له نسيت ال passeport، لا لا نسيت ال permis تاعي. جيب صوالحك، هذه هي. surtout الناس هذه، surtout الناس اللي تجيب الفيزا، الناس اللي تجيب الفيزا جيبوا معاكم حوايجكم. الناس اللي جاية حراقه اطلع كي تلحق ومن بعد تجيب حوايجك كلها. الا ما عندكش passeport، حنا des Algériens ما عندناش droit باش ندو passeport، ماشي كيما les Marocains، les Tunisiens. لازم تجيب باسبورك، خدم باسبورك ب 600000، ادفع صوالحك وروح. يجي خويا حرام مرتي حاجة ما تخصك، ثلاث غير عايش في الرفاهيه، تاكل وتشرب وترقد ومهني. هاكم تسمعوا. هذه هي، الحمد لله يا ربي. ها. الحمد لله. الحمد لله. évitez عليكم السرقه، ارواحوا تخدموا. سرقه وغير ما كان. ديروا objectif في حياتك توصل في الغربه، اقسم بالله توصل. واو السلام عليكم الحبايب. fin de travail، راهي 10:30، هذا وين دخلت للدار. يعني كنت قادر نزيد نريح نخدم، parce que على بالكم درك الصيف الليل طويل et tout، قادر نزيد نريح نخدم حتى ل 12 ونزيد نخدم bien. mais l'essentiel اليوم الصباح، اليوم en tous les cas في ال partie تاع الصباح قبل ما ندي la pause على 12، على 3، parce que انا ديت la pause تاعي à 15، طلعت للدار شويه، nettoyit ومن هنا و reposit شوية وبديت على 7، 6:30، 7. بصح العشية كانت الخدمة شوية ثقيله، mais الحمد لله. نوري لكم قداش خدمت اليوم. يعني كانت ما شاء الله، يعني الحمد لله على كل حال. هاي باش تشوفوا قدامكم، 81 اورو خدمت، 81 اورو خدمت 13 course، خدمت 13 كورس. هاو صافي انا اخي، على بالكم انا المصداقية خويا والشفافيه، ديما ديما نقول لكم مش كاين. mais ما تشوفوش كيما هكا، تقدر دير اكثر كيما تقدر دير اقل. والخدمة هذه خوتي حبيت برك نعطيكم معلومة باللي الخدمة هذه ماهيش ديما تكون مليحه، ماهيش ديما تكون مليحه. وهذه surtout صافي للناس اللي راهم حراقه، surtout لخاوتنا اللي حراقه هنايا في الوقت الحاضر وما عندهمش métier وما لقاوش خدمه. هذه هي صافي اسهل حاجة اللي تدخل بها journée وتخدم عند روحك وواحد ما يتمزى عليك. تبقى في الناس اللي حابين يجيو، اللي مازالوا ما جاوش، خاوتي هذه صح مليحة et tout، بصح essayez كيفاش ديروا métier قبل ما تطلعوا، parce que من هنا لهذاك الوقت اللي راح تطلعوا فيه قادر تكون هذه تبدلت ولا تكون نقصت الخدمة فيها، كيما déjà راهي vraiment الخدمة نقصت فيها. mais en tous les cas انا وريت لكم ونقول لكم درك كيفاش تقدر تفكر compte Uber. كيفاش تقدر تفكر compte Uber؟ عندك trois solutions. الحل الاول هو اذا كنت بكواغطك، اذا كنت عندك كواغط تقدر تحل واحد. الحل الثاني، الحل الثالث هو دير كيما انا، دير كيما صافي دايرين كاع الناس. باش تكون tranquille في راسك، تكري compte، تكري، شوف، سقسي بزاف، كاين بزاف les livreurs تاعنا العرب، كاين الكحالش، كاين بزاف. صافي، كي نقول لك العرب، كاين جزائريه، توانسه، كاين بزاف بزاف بزاف. انت سقسي سقسي les livreurs الكل اللي تلقاه في الطريق والسائق، على خويا داك ما كان compte راني نكريو منا، سقسي gauche droite منا. وهي من المستحسن تكون عندك زعما معرفة هكا، تكون توصي كتوصيكش معارفك ولا هنا هما، حتى كي يطيح لهم compte في الطريق ولا من قال يقولوا للسيد بلي voilà واحد يكريه الواحد معرفه، parce que الناس تحب تكري الناس معرفه، parce que يكريه الواحد ما يعرفوش، والواحد هذاك يكون ما يعرفش كيش يخدم بال compte ومنا قادر يدير له مشكل، يقفلوا له ال compte كي شغل. هذه برك حبيت نقول لكم باللي الحل الوحيد والمليح هو تكري compte، هو تكري compte كي تعود حراك تكري compte. Ça dépend، كيما Deliveroo تخلص 175 اورو ولا 180 اورو حتى ل 200 اورو. صافي، هما en général الناس راهم يديو pourcentage، يدي معاك 25% كل سمانه، parce que Deliveroo يخلص كل سمانه، كل وين تخدم سمانه كي تكمل السمانه يفرسيو لك صواردك. في قضية ال versement، ال versement هي من المستحسن تخلي مول ال compte، تخلي اذا عندك انت RIB، اذا عندك انت compte bancaire ديرو انت باش الصوارد يعودوا يدخلوا لك انت وانت تخلص السيد. اذا ما عندكش، خلي ال compte نتاع مول ال compte، خلي ال compte bancaire نتاعو ويدخلوا الصوارد عنده وينحي هو حقه وتروح انت تريكوبيري حقك. وحاجه، وما تشوفوش كي نقول لكم انا تخدم 100 اورو صافي انت تبدا تكالكولي منا. شاف، نعطيك، نحي لها l'essence كل يوم 10 اورو، 10 اورو essence، زيد moto، surtout moto كي تعود 2 temps ولا 4 temps، عندك الزيت، لازم الزيت ولازم تنحي حق ال moto، tu vois، لازم تنحي حق ال moto، parce que ال moto هي قاعدة تمشي، هي قاعدة ترولي. ال moto déjà فيها les plaquettes de frein، فيها، راكو على بالكم الحوايج تاع ال moto. صافي، انت كي تخدم في تعقب نهارك، كي تخدم نهار، نحي minimum 25 اورو، ديرها de côté، 10 اورو essence و15 اورو تاع ال moto تاعك، وزيد لها تنحي في النهار هذاك حق السيد. وش قعد لك ليك انت؟ هاو اي باينه، فيه ماكلتك، فيه شرابك، فيه الواي تاعك، فيه منا فيه منا. المهم هذه حل مليح خلاص باش تيفيتي عليك السرقه، تيفيتي عليك المشاكل. تخدم عند روحك، ما تخدمش عند العرب، ما يحرفوش عليك. اك عند روحك خويا، حبيت تخدم تخدم، حب فشلت ما قدرتش، تقاري تطلع للدار، تطفي l'application تاعك، تطلع للدار تروبوزي. هذه هي. ان شاء الله خاوتي يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله كنت فدتكم بالنصائح وبالمعلومات. اذا عندكم des questions كالعادة خليو لي بركة في les commentaires لتحت، راني نجاوبكم باذن الله. وما تنساوش انستغرام، ارواحوا انستغرام، راني قلت لكم راني ديما actif في انستغرام. واذا عجبكم فيديو بارطاجيوه ولايكيو، و surtout ال partage خاوتي، بارطاجيو مع صحابكم باش هكا نقيسو بزاف ناس. ودمتم في رعاية الله وحفظه، ونتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.